يعطيكم العافية. أنا اليوم متواجد في معرض الكتاب الدولي في اسطنبول أو معرض الكتاب العربي. طبعا أول booth دخلت لعندهم هن booth نادي همة. طبعا نادي همة غني عن التعريف في اسطنبول، شاركت معهم في عديد من الفعاليات وعندهم كان في مشكات برنامج أكيد عملت له دعاية في رمضان. وهلا هن من نادي الطالبات مشاركين أيضا في المعرض بمنتجات سورية فلسطينية، في كثير من المنتجات هون اللي بتحبوا تعالوا شوفوها بنفسكم، ما حاحكي عنها كلها، ولكن بتحكي كثير عن تعزيز الانتماء للوطن كسوريا كفلسطين. هون في عندنا خريطة سوريا وعندنا خريطة فلسطين وعندنا كمان محافظات سوريا اللي بحب كثير المحافظات، لأنه كل ما بغني أنا المحافظات اللي وين ما ذكرت لنا دير الزور، ليش ما ذكرت لنا؟ فهون ليك حاطينكم كل المحافظات تقدروا تختاروا منها مثل ما بتحبوا. وتعالوا شوفوا هون في علم الثورة، في علم فلسطين الكوفية، في دليل، في أذكار الصباح، في كثير منتجات. تعالوا شوفوها بنفسكم بالمعرض وتفرجوا، وجزاكم الله خير على هذا المجهود الكبير.